اهلا البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى كلشي يكون مزيان. ميكا كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد ونهار جديد كما كيقولوا. اليوم اختي مول الدار عاوتاني جالس في الدار. اليوم اختي بغا ماكله spéciale عاوتاني. ها انا معكم، مشيت لقيتوني مشيت عند الجزار، خديت اختي مرتديله كيبغيوها عندك هي ورايبي، فيما كنلقاهم كنجيبهم. ها هي مرتديله ديالنا ديال المغرب. ومشيت جبت ستيكات ديال اللحم البنات باش نديروهم plancha. شفتوا ستيكات رقاق، غادي نشللهم ونخليهم شوية يتقطروا، لان انا فيا طبيعة اي حاجة اختي خصها تغسل. ندير فيهم شوية الملحة ونشللهم، وعندك ساعتين راجلي هو اللي كيصايب ستيكات. انا عندي شلاضه المعتمدة عندي، مطيشه، sauce pesto و موزاريلا. هاد الشلاضه هي اللي عندي معتمده، ديما كنبغيها باردة. واليوم غادي نوريكم هاد الصلصه كتباع في الميركادونا، كتجي مع اللحم. انا غنوريها لكم وغنوريكم الطريقة اللي كيفاش كنصايبوها وحتى اشنو فيها. ما فيهاش اش كتقولوا ليه، grasa de animales ما فيهاش. المهم بقاو معنا ما تمشيو فين حتى تكملوا معنا الفيديو اليوم. المهم هاد المطيشه تبارك الله خديتها كبيرة مهبره، غنقسمها على اربعة باش بلا ما نبقاو معنكشين معاها في الماكله. المهم الشلاضه ديالي المعتمده، واحد السيدة كانت كتبت لي مسكينه تعليق في واحد الفيديو كنت درتها، قالت لي عاودي شرحيها لي زعما كيفاش كديري ليها. شوفي اختي هاد الشلاضه راه ما فيها والو، فيها غير مطيشه، sauce pesto. sauce pesto اللي بغى يصايبها في الدار ساهله، راه غير الحبق والفرماج داك بارميزانو اللي كيدار في سباكيتي وزويته وشوية د الخل، هادشي ومليحه وشوية البزار، ولكن الحبق اللي خاص بالماكله. المهم البنات ما تديوش عليا هادشي ديالي، انا راه عندي ملي كندخل الكوزينة مع الزربه ويلا جيت من الخدمة، يعني عندي داكشي دغيا vite fait بالزربه بالزربه بنات. شفتوا صافي بلاتي نقسم البنات. غنبدا ب sauce pesto، راه ما فيهاش شي مواد مع اللي ما غاديش تلقاوهم، ولكن راه كتباع دابا حتى في المغرب، راه كتباع في supermercados وداك الشيء. شفتوا هي راه واخا كتكثري منها زعما بالعكس من حد كتكثري منها وهي كتزيد حتى تلداد البنات. صافي كنزيد زويته بلديه، كنزيد شوية المليحه، وعاد في الاخير كنزيد الفرماج. هات اخوتي oignon it's okay. كنزيد الفرماج هذا كنشدها كنقطعها بحال هكا على اربعة، لا على جوج، اللي بغا راك تقسم دغيا. وكنزيد نفوق منها حتى هي شوية ديال sauce pesto. وها هي الشلاضه ديالنا سالات، راه اسهل ما يكون، غير sauce pesto فيها كلشي. والله الا غير sauce pesto كتجي غزاله وزوينه. انا كتعجبني مطيشه، وفي الدار الخاص وداكشي ما كيبغيوش ليا، كيبغيو ليا شلاضه ديال مطيشه بحال هكا. المهم هادي غنحطوها هنايا. هانتوما كتشوفوا حنا دايرين service كله وتفصيلو، كاين اللي كيبغي بطاطا طبيعية، بنتي كتبغي بطاطا ديال ال congelée، وراجلي كيبغي بطاطا ما تكونش مقلية بزاف، وطبيسينا ديال ال dessert. المهم بقاو معايا ما تشوفين نكمل معكم هذا الفيديو. المهم بنات مليحة الستيكات ديالنا كنديروا لهم شوية الملحة، انا غير كنوجدو، ولكن هادو راجلي هو اللي كيطيبهم. شوية الملحة وشوية البزار، وعاد في الاخر بنتي كتبغيهم بالكمون. Comino? آه، comino al final. سمعتو هو كيقول لي comino. عزيز عليهم اختي الكمون. Eso al final para se deja luego. الكمون كيعجبني نديرو في حتى الاخير. نزيد عاوتاني شوية الملحة وعاد ديك ساعتين غنبداو في الستيكات ديالنا. حنا انا كيعجبوني يكونوا طايبين مزيان، ياسمين كيعجبوها يكونوا كثر تقريبا بحال محروقين. راجلي كيقول لي انا كيعجبوني شويه، راجلي كيعجبوها su puntito. كاين الناس كل واحد كيفاش كيبغي ياخذ، كل واحد كيفاش كيبغي ياخذ اللحم. A mí me gusta el puntito. El puntito. Que esté un poquito cruda. Primero dice السلام عليكم. He dicho antes. Ah, ¿lo has dicho? Ah. De todas formas, سلام عليكم. السلام عليكم، كيسلم عليكم. المهم ها انتم معنا حتى نكملوا اليوم الفيديو ديالنا وتشوفوا غديوتنا كي دايره. Cuidado. راجلي هو اللي كي يصايب في اللحم. كما كنقول لكم كل واحد واختصاص. Yo dos serán chico dos. كيسولني واش بغيتي واحد ستيكه ولا جوج. انا باش ديري الشوايه عندنا في الصالون عندي شوايه ديال الضو، ولكن في الاخر كنقول كنزيد عليها تماره. A ver شو تبارك الله على ال papi. قولي الله يبارك فيك. هو باقي ولكن هادشي بان لينا كثير. انا غير كنت ستيكه وحده بركة عليا. ما ايوا ها نتوما معنا الحباب الغاليين تتشوفوا كيفاش غادي نوجدوا الطبيله ديالنا. هي الصلصه غفلني الصلصه اللي قلت لكم. كطيبي شوية د الماء، كديري فيه معلقه ديال الزبدة وكديري فيها الصلصه هذه. دابا قريتها ما فيها حتى شي حاجة ديال grasa ديال animal كما كيقولوا. المهم كنقولوا Grasa láctea, no lleva grasa ni nada. Qué grasa es؟ Grasa láctea de leche. Láctea ديال الحليب. شفتوا؟ وتقدر تعاود ديروها ب la crème fraîche، ناطا ديال الطياب. كديري فيها البزار حبوب وشوية ديال المايزينا ومليحه، وها هي عندك هاد الصلصه. هي بصراحة كتجي مع اللحم واعرة. وها الستيكات ديالنا هما باقيين كيتجمروا. كله اختصاص البنات. ايوا انا معكم البنات، حنا كنوجدوا في الطبيله ديالنا اليوم ديال نهار السبت. هذا اختي ديال راجلي ما كيبغيش اللحيمه طيبة بزاف، هذا ديالي كنبغي اللحيمه طيبة بزاف. ايوا ها نتوما معانا شوفوا في الطبيله ديالنا. باقا دابا الطبسيله راجلي صافي اختي ونجلسو ناكلو، حيت عندنا مشكلة كل واحد كيفاش كيبغي حاجته تكون موجود طيبة في اللحم. شوفوا ياسمين كيف كتبغي اللحم محرق. شوف شوف. ايوا اختي ها هو شوفوا طبسيل ياسمين الحيمه ديالها خصها تكون محرقة. ايوا ها نتوما معنا الحباب الغاليين، اليوم غديوتنا في صالوننا. اللي كتوحم كنقول لها تسمح ليا بزاف، والله ما ديرهاش مني قلة الصواب. المهم حنا كل نهار ورزقو، كل نهار ونهار، وكاين نهار اللي كناكلو واقفين، ولكن ديما ملي كيكون راجلي في الدار كنحاولوا نديرو داك الاجتماع العائلي ونجلسو ونطيبو ونحطو طويبلتنا مقاده. ايوا هذا ما كان الحباب الغاليين، ما تنساوش partage، j'aime، abonner، وبوسه لكم كاملين.